السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تحية لولد باب الله، معكم خوكم ولد باب الله. اللي عارف هاد البلاصة يقول لي فين المدينة والمنطقة ديال ديك المدينة. المهم واحد الجو رائع، جو زوين، واخا راه البحر طالع ولكن ماشي مشكل، هو التبحيره. شتي شي يا سلام. غنضرب لكم دوره، مازال تساراو. يا وين، يا وين، يا وين البحر طالع. شي يا سلام، واو. هي البحر ومقابلين البحر لا يرحل. تحية للجميع، استمتعوا مع راسكم، تجولوا تساراو، تشوفوا الحياة كي دايرة. المهم ما تنساوش ال partage وال j'aime مع احسن بحر، ومرحبا بكم. وان شاء الله ندير لكم شي جولات زوينة، مناطق اخرى تكتشفوها معنا. واخا البحر راه طالع ماشي مهم، المهم هي النية، كلشي بالنية. خوتي وخواتاتي ولاد باب الله، مرحبا بكم في قناتكم سلمي لايت ولد باب الله. ما تنساوش الدعم ديالنا partage و j'aime وتعليقات زوينة باش هكذا نزيدوا لقدام بلادنا ونحاولوا نصنعوا واحد المحتوى اللي يليق بلادنا، لان حنا مقبلين على تظاهرات عالمية. ننشروا التوعية، ننشروا مثلا افكار زوينة، نحاولوا ما امكن نخرجوا الناس يعرفوا اماكن اخرى غير يتفرجوا ويشوفوا اماكن ما عمرهم شافوها. وعلاش لا نساهموا بواحد الرواج سياحي محلي بيناتنا. لكن كاين شي حوايج خصهم يتعالجوا. هادشي اللي انا غادي نديكم معايا لتشارانا، هاد البحر ديال تشارانا اللي كاين في فرخانه اقليم الناظور. غادي تكتشفوا معايا هاد البحر هذا زوين، وكما نقولوا منها حجه وزيارة. نشوفوا ما هما السلبيات وما هما الايجابيات باش هكذا بنادم ما يمشيش حتى لتما ويرجع. لحقاش الانسان ملي كيكون كيسمع على شي حاجة ماشي بحال لا عاشها وبارطاجها لناس اخرين بحال لا عاشوها. المهم كما قلت لكم حنا مقبلين على تظاهرات عالمية وبينها كاس العالم. اذا نشرنا التوعية والتحسيس بيناتنا هكذا غادي نزيدوا بالبلاد لقدام، وما نخليوش البراني يضحك علينا، ما نخليوش اليوتيوبر العالميين انهم يجوا يصوروا لنا شي حويجات حنا هملناهم ميكنا عليهم نسيناهم. مثلا عندنا بزاف ديال الحويجات اللي فينا عادات ما كانتش فينا ولات، يعني ما نغاديش نقول لك اش من جيل، يعني ولا شوية ديال الاهمال ولا شوية ديال التماطل. وهذه مثلا كاين مازال ما عندناش ديك الثقافة ديال نجمعوا الازبال، ما نرميوش الزبل فين ما، نحاولوا مثلا نرميوه في المكان ديالو، نعاونوا دوك رجال النظافة باش حتى هما الا كان غادي يخدموا فيها 10 يخدمها 5، الا كان غادي يخدم بتماره وغادي يتعذب داك الرجل ديال النظافة ما غاديش يتعذب، لان انت عاونتيه سهلتي عليه. مثلا بحال نقولوا كانت زمان مثلا الناس ديال 70 ديال 60 ديال 80 كان واحد الميزة زوينة اللي هي كنا كنشوفوها وكيكبر في عينينا داك الشخص، كيشوف شي حجره في الطريق وهي كيحيد غير حجره من الطريق، غير حجره فقط كيحيدها من الطريق كيكبر في عينينا، كيبان لنا شي حاجة هذاك الشخص اللي حيد ديك الحجرة. ما بالك مثلا واحد القرعة شرب منها وغادي يرميها في الطريق ولا يرميها في شي بلاصة ولا لا. هاد السلوك بغينا نتخلصوا منه ونتهنوا منه والى الابد. بغينا نحاولوا ندخلوا هاد التوعية وهاد التحسيس، وندخلوا هاد الثقافة هذه، ندخلوها للاطفال اللي عاد راهم كيقراو. ها فين تحط، لان خصها بصراحة خص مثلا المؤسسة التعليمية ولا الروض ولا خصها يبقاو يدخلوها للاطفال. علاش؟ لانها راه كتعاون هذاك الاطفال ملي كيبقى يدير هذيك الخدمة راه كيعاون بلادو كيعاون الدولة ديالو. يعني ما كيبقاش مثلا جماعة كتبقى واحله في الازبال، خصها شركة، الشركة كطلب لها واحد الثمن كبير. كاينه الجماعة اللي ما عندهاش، الله يكون في العون، يعني جماعة ما عندهاش دوك الموارد ملي غتجيب دوك الفلوس باش تعاقد مع شي شركة ديال النظافة. لكن ملي كتطلع واحد الجيل كيحترم وكي ما كيرميش الزبل فين ما وكيحطو في بلاصتو، هكذا كتسهل حتى على ديك الجماعة، وربما يكونوا عندها غير عندها دوك الناس ديال اللي كيخدموا معاها. بحر زوين ياك، بحر زوين. شوف كي دايرة، شوف بنادم ما قادرش حتى ينقي حتى بلاصتو، يعني حشومه يعني بحال هكا. علاش اخويا نجمع داك الشيء معايا؟ ونديه خسر والو. واه واه برافو، تبارك الله عليك امين. نقي تما امين، الله يحفظك. شكرا لك والله الا برافو عليك، الله. شكرا. هادي راه ماشي خدمت، هادي خدمت واحد normalement واحد كان جلس هنايا يخلي بلاصتو نقية، ما يمشيش ويخليها هكا. علاش هذا؟ علاش؟ دابا خصك انت تجمع هذا الشيء هذا. خصها تكون نقية، خصها تكون نقية. حنا دابا جينا حاولنا غير نقيو غير ديك البلاصة اللي غنجلسو فيها. شوف ها بلاصة جلسنا فيها نقيناها. على امين. غادي نعاود نجمعو هاد الشويه هذا ندير له بحال هكا. علاش حنا محتاجين السياحة، محتاجين السياحة. يعني الا كانت نقية بحال زوين واعر. هذا فصل الصيف ماشي حتى فصل الشتاء ولا ودي راه مات. تبارك الله عليك امين، والله الا نورتيها والله. اقل شوية ما بقاش كما كان. انت تبارك الله عليك. رجع شوية. واه واه شوف شوف والله الا لقيتي اخويا امين، برافو عليك. شتي شنو خسرنا وحنا جالسين مستمتعين. حتى جيتي لهنايا تبحرتي دوزتي نهار زوين، عندك حاجة واحدة نقي، جمع دوك القراعي اللي شربتي فيهم ديرهم في ميكا، هزهم معاك ديهم معاك. كي جبتيهم معاك في ميكا هزهم ديهم معاك عادي. بحر زوين، بلاصة واعرة، ولكن. بنادم الله يهديه وصافي، ما عندوش الثقافة ديال نخلي بلاصتي نقية. كنقولها غير فيه، كنقولها غير هضره، ما كنقولوش اودي خلي بلاصتك نقية، ما يخلي بلاصتو نقية. الله يرحم قال لك اللي خلى بلاصتو نقية. الدراري كلشي كيتشكى هنايا، كيقول لك الناس كتجي وكتخلي الزبل ديالها هنا. والله الا كلشي كيتشكى، ما كاينلاش بنادم يجي ويخلي الزبل هنايا. علاش غتخلي الزبل اصاحبي؟ يعني بنادم ها انت صنادل قراعي، خلي البلاصة نقية، خلي بلاصتك نقية. ماشي بالضرورة تقول لا رجال النظافة، رجال النظافة راه كل منطقة كل جماعة كاين اللي عندها الشركة، كاين اللي ما عندهاش. الانسان يجي يتبحر، جبتي ماكلتك معاك، جبتي معاك كلشي ديالك، وخلي بلاصتك نقية، خلي البلاصة نقية، خليها لواحد اخر، عاود واحد اخر يخليها لواحد اخر وهي غادية، فهمت؟ حيت تولي منطقة مشهورة وسياحيه وكاين كيدخلوا فلوس، وهذيك الساعة الجماعة ديال هذه المنطقة هذه غتلقاها هي تعاقدت مع شي شركة النظافة ولا شي حاجة. لكن دابا حاليا كاين شي مناطق اللي الجماعة ما عندهاش مداخل. ملي غتجيب دابا مثلا هذيك الجماعة المداخل باش تعاقد مع شي شركة النظافة، والله العظيم الا حشومه، والله الا كيتشكاو قال لك السلام السلام بخير، قال لك اودي انت كي جاك، سولني واحد من ولد المنطقة هنا، سولني قال لي كي جاك البحر وهذه، قلت له بصراحة والله الا رائع، بلاصة واعرة ورائعة، والحمد لله كنفتخروا بان عندنا هاد المناطق في بلادنا، نروجوا لهم باش يجوا الناس كسياحه. لكن حاجة واحدة اخرى، قال لك اودي راه ماذا بكم اي واحد هكا جاب معاه شي حاجة، شي ميكا ولا شي حاجة، يهز معاه داك الزبل ديالو، فهمتوني؟ ايه هاك، ايه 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 ايه. رائع، جو رائع وجو غزال بصراحة. يعني عندنا ما غنقول شارانه كتبقى بحيرة رائعة ما شاء الله. ولكن كنتمنى كاع اللي يزور بحيرة تشارانه اللي خصو ينقي بلاصتو خصها تنقى، ما يخليهاش موسخه. علاش؟ دابا كيجيو ناس اخرين كيلقاو البحر موسخ كيقول لك شوف ها انت واحد الاهمال، ها انت بحال دابا مثلا جينا لقينا القراعي، لقينا وبحر زوين، بحر رائع. شوف هانتوما تشوفوا اجواء هنا في شرانه، والله العظيم الا رائع. دوز نهار هنا، دوز واحد النهار ولا في الاحلام. بحر زرق كما كتشوف، شوف الجو كي داير ان شاء الله. يعني الانسان الا جيت بحر فشي فين ما مشيتي، جمع جيتي جبتيهم في ميكا وهز الحوايج وكليتي وشربتي ياك، ايوا عاود جمعهم ديهم معاك عادي. كتبان حضاري، كتبان انسان واعي، كتبان واحد الانسان الله يعمرها دار، كتخلي الناس اخرين عاوتاني حتى هما يتبحروا معاك. والله العظيم قلبوا على l'équipe ديالنا فين مشاو اللي جايين معنا. ها انتم تشوفوا هذا هو البحر ديال تشارانه. اللي بغى يجي لتشارانه مرحبا، والله العظيم الا رائع واعر. اللي كيعجبني دابا في البلاد، حنا دابا في المغرب وكاين شي حويجات ما كنكونوش عارفينهم وما كنكونوش شايفينهم، فهمتيني؟ خصنا نحاول نقلب على كنطلعوا منا، واش كاين شي طلعه منا. كاينه طريق هنا، نشوفوا. السلام عليكم. واو واحد البلاصة واعرة والله، رائع والله العظيم. الاخوان ملي كتجي كتمشي شي بلاصة وكتلقى كتلقاها في المغرب شي بلاصة زوينة كتلقاها في المغرب كتقول وايلي، وانا راه ما عايش عباد الله، وانا ما شايف والو، انا فين راني؟ شوفوا ما شاء الله، شوفوا على جمال، شوف شوف الروعة، شوف البحر كي داير، شوف حنا، شوف المغرب كي داير اصاحبي، البلاصة اللي بغيتيها. شوف دخلنا عليك بالله، البلاد ماشي زوينة، حنا اللي خصنا نكونوا ببلادنا، اما بلادنا زينة، بلادنا زينة وحنا اللي خصنا نكونوا بها، خصنا نحتفظوا على اي حاجة زوينة فيها باش تزيد زيان، ماشي نبقاو غير. شوف الزبل فين راه حاطينه فيها، شوف على زعما شنو فيها، لا هزيتيه ديتيه معاك، وياك جبتيه معاك القراعي. ها انت شوفوا الاخوان كي داير، شوفوا على الجو شتي كي داير، والله حتى رائع، جو خلاب، جو طب ما شاء الله. كانوا كاع بناو لهيها، واحد الجزيرة صغيرة راه هنا هشا كانوا بناو ما شاء الله على بحر تبارك الله كي داير، ما شاء الله تبارك الرحمن، اللهم بارك. بحر تشرانا هذا راه الناظور صاحبي، الناظور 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 الناظور، والله العظيم لا ما شاء الله. كيقول لك نمشي لاسبانيا، راه خلينا من دوك الناس اللي كيغليو عليك الماكلة ولا يغليو عليك، فهمت؟ شوف ما شاء الله، شوف شوف كي داير الجو، شتو جو رائع، جو خلاب، جو داك السي يا سلام ما نقولكش. المهم هو خصك تعيش عيشك او ما هنا. شوف كي تبارك الله الجو هنايا ما شاء الله وتبارك الرحمن. ايوا هانتوما هذه هي تشرانا، شتيها غير واش هي. الا جيتي حاول ما تخليش الوسخ موراك، جمع داك الشيء عندك في ميكا وديه معاك، خلي بلاصة نقية، خلي الناس تعوم، خلي الناس حتى الناس تفرح. جي تلقى بلاصة نقية، كنتي كدير تجارة ما تغليش على الناس، الله يجازيك بخير ما تغليوش على الناس. حاولوا، راه الناس من حقها تخرج تفوج، ولكن كون داكشي حلالا طيبة، ما تغليوش. شتيه ما شاء الله، شتي البلاد كي دايرة. ما شاء الله تبارك الله. شفت شتي الماء هكا كيبان. كي دايرة الدنيا هنايا. تشرانا الدراري والله العظيم خصكم تحاولوا ما امكن انكم تجيو لتشرانا، زوروا تشرانا والله الا رائع، بحر واعر، بحر رائع. راه اليوم راه شوية عالي، راه فهمتوني، ما يعني منطقة سياحية بامتياز، غير وهي اللي جا يحاول يخلي بلاصتو نقية، ما تخليوش الوسخات، ما تخليوش الدنيا تكون، خليو. خليو بلاصتكم نقية، خلي بنادم بلاصتو نقية. تحياتي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تحية لولد باب الله، معكم خوكم ولد باب الله. اللي عارف هاد البلاصة يقول لي فين المدينة والمنطقة ديال ديك المدينة. المهم واحد الجو رائع، جو زوين، واخا راه البحر طالع ولكن ماشي مشكل، هو التبحيره. شتي شي يا سلام. غنضرب فيكم دوره، مازال تساراو. هي وين، هي وين، هي وين، البحر طالع. شي يا سلام، واو. هي البحر ومقابلين البحر لا يرحل. تحية للجميع، استمتعوا مع راسكم، تجولوا تساراو تشوفوا الحياة كي دايرة. المهم ما تنساوش ال partage وال j'aime مع احسن بحر، ومرحبا بكم. وان شاء الله ندير لكم شي جولات زوينة، مناطق اخرى تكتشفوها معنا. واخا البحر راه طالع ماشي مهم، المهم هي النية، كلشي بالنية. المهم كما شفتوا خوتي وخواتاتي، كانت واحد الرحلة زوينة مع با امين. كيفاش كانت الرحلة؟ ما عندي ما نقول، والله زوينة. اول مرة، شحال من قد اول مرة تنجي لهذا البحر هذا، ما نكذبش عليك. كي جاك؟ الصراحة هو واخا ماشي tranquille هذا النهار البحر، ولكن عجبتني العوم الصراحة ديال الله. ما عندي ما نقول استاذ. شحال جيتي مرة؟ اول مرة؟ هذه اول مرة في هذا البحر، ولكن فايت لي مشيت للكورنيش ديال الاخر ديال النهار. فين مشيتي هاد البلاصة هادي اول مرة؟ هاد البلاصة اول مرة. شبعتي عمان؟ شبعتي عمان صحة وراحة صراحة، ولكن شي حوايج اللي ما عجبكش؟ هي بحال هكا، بحال هاد الوسخ. هاد الانسان بحال هكا مثلا يجي للبحر ولا للشاطئ وياكل ولا يطيب غداتو، يجمع المسائل ديالو يديرهم خريشه، راه تيديروا لهم les poubelles. يعني بحال هاد بحال هكا، بحال هاد القراعي هنا، الميكا هنا. يعني بنادم خصو يتبحر وينقي بلاصتو. الله يخدم شي خدمة وتقنها. استمتع بالتبحيره، خلي بلاصتك نقية. تجي انايا عندي زوينة هادي ياك. استمتع بالتبحيره وخلي بلاصتك نقية. استمتع بالتبحيره وخلي بلاصتك نقية. الله يخليك. الجبال على محبوبي لله، على محبوبي وانا غز الله ويا ريمو لله، ريمو يا ريمو ريمو يا رجل الجبال. امين. عطيهم انا ما كاين غير العكراطه. الصحة والراحة. سي امين. الله يبارك فيك استاذ الزين. الله يحفظك. خلينا تشرنا دابا، حنا غادي نمشيو بحالاتنا. دوزنا هذا النهار زوين. المهم بصراحة يعني اول مرة كنجي لتشرانا عجبتني بصراحة، عجبتني والله الا عجبتني. بحر زوين، بحر غزال كما كيقولوا بالمناظر ديالو داكشي، لكن خصو يتنقى شي شوية. بحر ديال تشرانا اليوم الاثنين عامر ما شاء الله، ولكن بصراحة هذا العام كيقول لك راه ناقص شوية، لان ما جاش السياحة، ما جاوش الجالية كما كيقول لك. بحال هكا كيكون عامر بحال دابا الوقيته هذه جوج النهار. تشرانا زوين، واحد المنطقة جبلية رائعة، منطقة سياحية رائعة بصراحة. تحية لجميع الزوار وحتى مرة اخرى ان شاء الله. السلام عليكم. الانعاش ربما كاع ما تعاقدش مع شي شركة ديال النظافة ولا شي حاجة، يكفيها انها يكون عندها غير ديال الانعاش يقضيو الغرض. اذا المسؤولية علينا ومسؤولية على الناس ديال التعليم، ديال الروض، ديال المهم كاع الناس، كل واحد يقوم بالدور ديالو، كل واحد ينشر التوعية قدر المستطاع. هنا بقات لنا 5 سنين دابا ولا 4 سنين، ولا نكونوا على الاقل في هاد 4 سنين هذه. دابا اللي عنده 6 سنين غادي يولي عنده 10 سنين، غادي على الاقل غادي ما يبقاش ما يساهمش في رمي الازبال فين ما. هذاك الولد الصغير غادي يكون كيدير واحد الحاجة زوينة. اللي عنده دابا 10 سنين غادي يكون تما في ديك الوقيته تكون عنده 16 سنة. اذا هنا نكونوا مستعدين ان شاء الله ونكونوا موجودين لكاس العالم ومن غير كاس العالم وتظاهرات عالمية، ما نخليوش اليوتيوبر يضحكوا علينا. هذه من جهة، يعني اي حاجة ان شاء الله غادي نبدي نصورها وغادي نبدي نحطها، فيها رسائل، فيها توعيه، فيها تحسيس، وفيها مساريه، وفيها تفويجه، وفيها كما نقولوا اكتشافات اخرى والترفيه. المهم ماشي غير يعني فيها هكا. ونتمنى من خوتي وخواتاتي ولاد باب الله انهم يحاولوا يطلعوا هذا الفيديو ولا شي فيديو اخر لل tendance، لانه كنضربوا عليهم تماره وبغيناهم يوصلوا بصح، بغيناهم يوصلوا، وبغينا نقولوا للعالم راه حنا كنستعدوا، حنا كشعب، ماشي كتستعد الدولة كحكومة ولا لا، كنستعدوا حنا كشعب في جميع المجالات، في جميع المجالات. مرحبا بالعالم عندنا. خوتي خواتاتي ولاد باب الله، مرحبا بكم مرة اخرى في قناتكم سالمي لايت ولد باب الله. ما تنساوش الدعم ديالنا، partage و j'aime، علاش لا هذا الفيديو هذا اللي تفرجتوا معنا يطلع لل tendance. كما شفتوا حنا دابا دوزنا واحد الجولة زوينة في تشرانا، الحمد لله كان البحر هايج عالي، ولكن دوزنا هذا النهار زويون. الحاجة اللي لقيتها في تشرانا كنسمع عليها بحر زوين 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 زوين، لكن تصدمت ببعض السلوكيات ديال الناس اللي كياكلوا وكيخليو داكشي. كما جبتي داكشي معاك كما ترجعوا عادي، جبتي داكشي في ميكا، جبتي المناضه، جبتي الماء، جبتي كلشي، ما تخليش داكشي تما. جهز عاوتاني كنعمر في ديك الميكات اللي جبت ورجعوا حتى لشي بركاصه ولا شي حاجة ورميه، ما تخليهش تما. لما غتخليه؟ انا نعطيك مثلا، دابا انا كيجيو شي شباب كيديروا هكاك وكيسمحوا هذه، لان كنقولوا عندهم واحد في الدار الام هي اللي هزه داك الشيء ديال النظافة وداك الشيء، ما يعني جمفهم. واخا انا غادي نهضر مع الشباب بنات وولاد. دابا مثلا انت مشيتي انت وصحابك ودوزتي داك النهار تما وخليتو الازبال تما، وجاو ناس، جاو شباب بحالك مع عائلتهم، غيحسوا بالحرج قدام عائلتهم لان لقاو واحد الازبال هذه. واخا دير اسيدي انت ما مشيتيش لديك البلاصة اللي خليتي فيها دوك الازبال، تمشي لشي بلاصة اخرى، اش غادي تقول على دوك اللي خلاو الازبال تما؟ غتقول ما مربينش كذا. ايوا راه انت راك درتي داك الشيء في بلاصة اخرى وخليتيه. اذا اش غادي نقول لك، يعني هنا خصنا نوعاو، خصني نخلي بلاصتي نقية، على الاقل نكون غادي شي بلاصة اخرى وغادي مع عائلتي، اشنو غيوقع؟ غنلقى ديك البلاصة سبحان الله العظيم داز عليها شي واحد بحالي خلاها نقية كما خليتها انا نقية، دازوا عليها شي ناس، دازوا عليها شي ناس وخلاوها موسخه، وداز عليها شي واحد مربي ومخلاق ومثقف وعنده النظافة، او اللي عنده هذا الشيء هذا، عنده ثقافة، عنده شي حاجة ما يقدرش يتنازل عليها، ما يقدرش يشوف قرعه في الطريق، ما يقدرش يشوف شي وسخ في الطريق، غادي ينقيها ويخليها. وتجي انت والعائلة ديالك وغادي تستمتع بديك، يا كانت جرده، يا كانت غابه، يا كانت بحر، يا كانت بحيرة، اي حاجة هكذا. حاول ما امكن تخلي بلاصتك نقية لواحد اخر باش حتى انت تلقاها في بلاصة اخرى يوجدها لك شي واحد اخر. كان معكم خوكم السي ولد باب الله على قناتكم السالمي لايت. ما تنساوش الدعم ديالنا، ال partage، والى فيديو اخر. السلام عليكم.